السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم أخوكم يوسف الخوانكي من قناة جو بروجرامينج. إن شاء الله نعمل النهاردة تطبيق على الدوم بطريقة مختلفة شوية، وهنبدأ إزاي نعرف نجينيريت باسورد أو راندوم باسورد. طيب، قبل ما أبدأ معاكم الفيديو ده، البلاي ليست بتاعة تطبيقات الدوم، حابب أأكد عليكم المعلومة ديّة، ليها ريبو، الريبو ده بيكون عليه الsource code بتاع كل تطبيق إحنا بنعمله، في حالة إن أنت لو حبيت تراجع الكود أو حبيت تبُص عليه هتلاقيه موجود على الGitHub، وده هاسيب لك اللينك بتاعه في الdescription في كل فيديو موجود. طيب النهارده عشان نبدأ في الفيديو، أو نتكلم عن الفيديو بتاعنا النهارده، إحنا هنgenerate password automatic عن طريق click معين، والclick دوّة بمجرد ما أنت بتgenerate الpassword بتاعك تقدر تاخد منه copy. طيب، أنا ما حبيتش إن أنا أعمل HTML وحبينا إن أنا أعمله معاكم كده ونبدأ بيه، بحيث إن إحنا نشوف إزاي هنعرف أو تبقى ماشي معايا الموضوع واحدة واحدة. أنا حابب إن اللي يكون الفكرة كلّها وتركيزك كلّه هيكون في الlogic بس اللي إحنا هنبدأ نشتغل عليه، مش في الكود يعني بتاع الHTML، لإن دي هتبقى حاجة بسيطة بالنسبة لك، ولكن خلّيني برضه أبدأ بيه، مش هيخسّر معانا أي حاجة. تعالَ نعمل هنا div كده وليكن اسمها generate password، وهنحط فيها مثلًا هنا h1، نكتب فيها random password بالشكل ده، وبعد كده نيجي نعمل هنا random input، وهيكون فيه الinput بتاعتي، وهيكون فيه الI اللي هابدأ أعمل بيها copy. فهنعمل هنا class، تعالَ نشوف تقريبًا هنا اسمها copy، ماشي ممكن ناخد الicon دي ونعمل كده بالشكل ده. طيب الicon هنا، أنا رابط هنا الCSS ورابط الbootstrap، إحنا ممكن نستخدم مثلًا وليكن الCDN بتاع الfont awesome بس عشان بدل ما نربط الفايلات يعني، فممكن ناخد الCDN ده نربطه معانا هنا، بحيث إن الicon بتاعتي تكون شغالة بالشكل ده كده. طيب محتاجين نعمل إيه؟ محتاجين إن إحنا نضبّط شكل الbutton بتاعنا ونروّق عليه كده ونبدأ نحط الراجل دوّة جوّه الinput بتاعتنا. تعالَ نيجي هنا كده مثلًا في الحتّة دي نقول له هات الgenerate password بتاعتنا بالشكل ده، هات لي الinput وخلّيها الborder بتاعها مثلًا، خلّيه مثلًا 1/10 رِم، نخلّيه solid، نخلّيه for بنفس اللون اللي هو الmain مثلًا، نفس الكلام هاخد الراجل ده وأقول له تعالَ كده هات الh1 كده أهوّة، هات الh1 خلّي الcolor بتاعته بvar الmain color بتاعنا، ونفس الكلام برضه هاعمل دي كده، وهاخلّي الI بتاعتنا برضه نفس الفكرة، تكون الmain color بتاعتها بالشكل ده، بحيث إن هم يكون دي الأشكال بتاعتهم. طيب، نيجي الinput هنا نقول له الbackground بتاعتنا هتكون باللون الأبيض، ممكن ندّي له padding فوق وتحت 4/10 رِم، يبقى كده 4/10 رِم، 1.5 رِم يمين وشمال. ممكن نخلّي الgenerate password دي الwidth بتاعها 500 بكسل مثلًا، ونيجي للbody نقول له display flex، ونقول له justify أو بلاش justify، نقول له align items center، بحيث إن هو يتسنتر بالطول بالشكل ده. ممكن ندّي له padding 0 فوق وتحت، 2 رِم يمين وشمال، بحيث إن يبقى ده الشكل بتاعه بالمنظر ده كده. طيب، بعد كده إحنا ممكن نيجي هنا أدي الinput بتاعنا ده، ممكن نيجي نقول له width 100%، وهنا برضه نفس الكلام 100%، بحيث إن ده يكون شكل الزرار بتاعي كده واخد ال100% زي ما أنت شايف. ممكن الH1 هنا نخلّي الcolor بتاعه يكون باللون الأبيض أفضل، وندّي له font size 3 رِم،
ممكن نديله فونت فاميلي سياجو يو اي عشان يبقى ده الشكل بتاعه كده. محتاج ان الايكون دي هجيبها فوق البوتون بتاعه والانبوت بتاعي ده. تعال بس الاول نيجي كده لما اقول له فوكس عليه، خلي البوردر او عفوا الاوتلاين بزيرو، وبرضه نخلي البوردر نفس الفكرة بحيث ان هو يشيل البوردر الاسود اللي بيكون عليه. فلما نيجي نعمل كده يبقى ده الشكل بتاعه زي ما انت شايف. وممكن نديله حتة كده بوردر ريديوس 4/10 بحيث ان يكون ده الشكل بتاعه. طيب انا عايز اجيب الايكون ديت فوق هنا، فهنيجي هنا في ال HTML بتاعنا نجيب الراندوم انبوت بتاعتنا كده اهوت اللي هي واخدة واتس 100%، وهديها بوزيشن ريلاتيف. وبعد كده ممكن نقول هات برضو ده، هات لي الاي بتاعته. احنا كده كده ندهنا عليها فوق ولكن مش مشكلة، ممكن نديله بوزيشن ابسوليوت. نقول له من الرايت 1 ريم ومن التوب 50%، وبعد كده نديله ترانسليت واي -50% عشان يبقى ده الشكل بتاعه. ممكن نخلي الكارسل بتاعه يكون بوينتر بالشكل ده بحيث ان أنا لما اجي اقف عليه كده يبان ان هو كليكابل بالمنظر ده. وممكن نخلي برضو الفونت سايز بتاعه 1.8 بحيث ان هو يكون حجمه اكبر شوية. فونت سايز 1.8 عشان يبقى ده الشكل بتاعه. ممكن نخلي مثلا وليكن خلي دوت 1.5، ممكن نخلي ده 6 مثلا. طبعا انا مش مهتم بالديزاين قوي على قد ما انا مهتم بالفكره نفسها. تعالى هنا بعد ما نجنريت او بعد ما نعمل الانبوت بتاعه نقول له اعمل لي بوتون كده، وليكن تعالى نعمل كده كلاس اكس. نقول له هنا مثلا جنريت بي تي ان بالشكل ده. نقول له ده البي تي ان هنا، نقول له جنريت باسورد. بعد كده نيجي في السي اس اس نقول له هات لي جنريت بي تي ان دي، خليها بوزيشن ريلاتيف. وبعد كده هات الجنريت، هات لي البوتون بتاعه، ادي البوتون. خلي الباك جراوند كولر بتاعته فور المين كولر مثلا، ونقول له بوردر 0 بادنج 4/10 1 يمين وشمال. نديله الكولر وايت بالشكل ده. نطلع فوق هنا كده ونقول له مارجن توب 1 بحيث ان يكون ده الشكل بتاعه. ممكن نيجي هنا نقول له فلاش تقريبا الايكون اللي اسمها فلاش مش موجودة، فممكن نيجي ندخل على الفونت اوسم ونقول له هات لي الايكونز فلاش انتر. ممكن نجيب الفري، ممكن ناخد ده اسمه بوليت. ماشي، هناخد الايكون دي ونيجي جوه ال HTML بتاعنا ونحط البوليت دي هنا كده، ونقول له هات لي الجنريت ده، هات لي الاي، خلي الكالر يكون باللون الابيض، بوزيشن ابسوليوت نفس اللي احنا عملناه في الابسوليوت اللي فوق ده كده. ناخد الكلام ده كده بالشكل ده عشان يبقى دوت الشكل بتاعنا. طبعا عشان هنا الانبوت احنا مش عايزينها على، احنا عايزينها على الانبوت نفسه، فممكن نخلي الريلاتيف نفسه للانبوت. ولكن طبعا احنا لو عملنا كده ما ينفعش، هو بيرنت اصلا ويعني ده تشايلد. بالنسبه للتشايلد احنا ممكن ناخد الاي، يعني انا شايف كده مش محتاجين بوزيشن ولا محتاجين اي حاجه. نعمل الشكل ده عشان تبقى بالمنظر ده. وتعالى نشيل بقى البوزيشن
بتاعة الابسوليوت، والبوزيشن ريلاتيف دي برضو مش محتاجينها عشان يبقى ده الشكل بس بتاعه. واللي انا محتاجه ان انا ممكن اجي هنا للاي دي ونديها ام اي داش مثلا 3 بحيث ان هو يديها مورجن 3 بالشكل ده. بس ده كده اللي انا محتاج اعمله كديزاين. احنا محتاجين بقى مع كل دوسه هنا الراجل ده يبدا يعمل راندوم، او يعمل راندوم لمين؟ للكلام اللي هيتكتب هنا، او الباسورد راندوم بتاعنا اللي احنا عايزين نعمله. فكده اولا انا محتاج اعمل تو ايفنت على حاجتين موجودين. الاولانيه ان الراجل ده لما يدوس على الزرار ده ابدا ان انا اغير في كلام هنا، يبقى انا محتاج ان انا اجيب العنصرين دول عندي في الجافا سكريبت. فانا ممكن اجي هنا كده ونقول في الجي اس بتاعنا، تعالى ندخل في الفايلات جوه الاسيتس ونقول له جي اس، وعايز جوه الجي اس ده اكريت فايل اسمه index.js، ونيجي نربطه هنا في السكريبت بتاعنا script source assets js index بالشكل ده. ونيجي هنا نقول له const generate btn equal document dot query selector، وهات لي الراجل ده، هات لي منه البوتون بتاعنا، وهكبر نفس الكلام ده كده وهجيب منه، او هجيب مين؟ هجيب الراندوم input، هجيب منها مين؟ الانبوت بتاعنا. طيب فهم انا جاي هنا اقوم جاي اعمل كده، جايب مين؟ الانبوت بتاعنا، وبعد كده هعمل هنا الكوبي بتاعتنا، الكوبي انبوت بتاعتنا دي، عشان لما يجي برضو يدوس عليها هيجيب مين؟ الاي. طيب تعالى كده نعمل console.log للجنريت بي تي ان، ونعمل للراندوم انبوت، ونعمل للكوبي بتاعنا عشان نتاكد ان شغلنا كله تمام. قبل ما نعمل اي حاجه ندوس F12، ادي الكونسول، ادي الانبوت بتاعنا اهوت، الدنيا زي الفل، ادي البوتن، وادي الانبوت، وادي اللي هي العلامه اللي هعمل بيها الكوبي. طيب احنا محتاجين نعمل ايه؟ محتاج ان الراجل ده كل مره يدوس فيها على الزرار بتاعنا يعمل داتا، والداتا دي يدخل يوديها فين؟ جوه الانبوت دي. طيب فاحنا هنقوم عاملين ايه؟ احنا هنيجي هنا للجنريت btn دوت اد ايفنت listener. والله لما الراجل ده يعمل كليك، لما يجي يعمل كليك عايزك تعمل ارو فانكشن مثلا. الارو فانكشن دي هتعمل مثلا وليكن متغير اسمه let مثلا password. let password ده مثلا وليكن نخلي فيها مثلا كلمة new password بالشكل ده عشان نمشي واحدة واحدة اللوجيك بتاعنا. واقوم رايح للراجل اللي اسمه random input دوت، هقول له تعالى كده انا عايز ادخل ده الانبوت بقى بتاعنا، هدخل جوه مين؟ جوه الفاليو بتاعته، اخليها بالباسورد بتاعتنا دي. بس مجرد ما احنا بس بنتاكد، فلما ادوس على جنريت كده كتب لي كلمه نيو باسورد. كل مره انا عايز بقى ادوس فيها على الراجل ده يبدا يعمل ايه؟ باسورد جديده. طيب انا كل اللي انا عملته بس ان انا قلت له دلوقتي لما ابدا ادوس على الجنريت بوتون يجيب لي كلمه باسورد دي يحطها لي فين؟ هنا. طيب احنا محتاجين نعمل ايه؟ احنا محتاجين نجنريت باسورد بحاجات بسيطه كده، اللي هي مثلا وليكن احنا ممكن نكتب نعمل مثلا متغيرات كده كونست، وليكن ممكن نخليه مثلا كاركترز. الكاركترز بتاعتنا دي هتكون يكون string مثلا كده، في مثلا A B C مثلا D E F G H I J K L M N O مثلا I أي حاجة Z E. أنا عايز أجمع بس كل الحروف بحيث إن إحنا ما نسقطش أي حاجة، ولكن أعتقد إحنا سقطنا كده أهو. أي حاجة مثلا ده العدد بتاعي من الحروف اللي أنا هعمله. ممكن نعمل كونست مثلا نسميه special characters special characters. ممكن نخليها برضو نحط فيها كل العلامات التعجب بتاعتنا، الحاجات اللي زي كده. حلو. ممكن سلاش وباك سلاش واي حاجه تانية احنا محتاجينها. طبعا هنا دي الباك سلاش هتبدا تكسر الحته دي عشان الفاليديشن او ريجولار اكسبريشن يعني، فبلاش، ممكن كده كفايه.
ممكن محتاجين ايه تاني؟ ممكن نعمل const numbers مثلا. هيبقى الأرقام بتاعتي 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 مثلا بالشكل ده. وهبدأ من هنا بقى اجنريت الباسورد بتاعتي عن طريق الحاجات اللي موجودة ديت. طيب لو انا شلت النيو باسورد دي وخليتها حاجة فاضية كده، تبقى string فاضي، وجيت هنا قلت له هات لي الباسورد دوت، عايزك تعمل عليه concatenation للكاركترز of mass dot floor و mass dot random عشان يجيب لي كل مرة رقم عشوائي، والرقم العشوائي ده عايزك تضربه في الكاركتر وليكن مثلا اوف لينس، بحيث ان هو يضرب الرقم العشوائي ده في اللينس بتاع الراجل ده. طيب هنجرب بنفس المثال اللي احنا عملناه ده كده. يبقى انا كل مره هنا بضيف الداتا اللي موجوده دي، وهاجي اقول له هنا تعالى كده عند الراندوم انبوت ده، ادخل جوه الفاليو بتاعته خليها بتيكوال مين الباسورد. بس احنا بنتست حاجه واحده، يعني بنتست مثال واحد. هو كده هيجيب لي ايه؟ كاركتر او سبيشال كاركتر واحد. تعالى نعمل ريفرش وندوس على كريت راندوم ده. الراجل ده ما طلعليش اي حاجه. محتاجين هنا ان هو ممكن نخلي ده كده فاضي ما نعرفوش. نقول له هنا عايز لما ادوس على ده، احنا هنا قايلين له ايه؟ سوري، هنا دوت الفاليو فاليو. تعالى هنا نخلي ده string فاضي تاني معلش، ونبدأ نعمل ايه؟ نعمل كده راندوم. فقال لك undefined. طيب undefined ليه؟ لأن اللي جالي من هنا، يعني تعالى كده نعمل console.log نشوف برضو اللي جالي من الباسورد ده هيبقى عبارة عن ايه. وادي random جالي undefined برضو random هنا undefined. طيب احنا استخدمنا الاري ده عشان انا عايزه ان هو يجيب لي ماس دوت فلور من الرقم الراندوم اللي موجود دوت اللينس، صح كده؟ فالرقم اللي هيجي لي من هنا هيبقى ب undefined، لان هو احنا بنقول له هنا في الكاركتر اوف، سوري هنا دوت اللينس تعالى نعمل كده جنريت، فجاب لي حرف الكي. جنريت كل مره بيعمل ايه؟ بيجنريت حرف. ممكن كده احنا الفكره كلها ان انا غيرت بس دوت ليه دوت لينس انا كنت عاملها فيه. احنا بنضرب ده في اللينس. ممكن يكون الباسورد برضو بالسبيشال كاركتر اوف لينس، نفس الكلام برضو هنا. غير ده وده، وهنكبر ده مره كمان كده اهوت، عشان بحس ان الباسورد كل مره يجي لي بحاجه عشوائي. فاقول له النمبر هنا، خلي ده برضو بالنمبر السبيشال، او هنا ده هيبقى النمبر بتاعنا. تعالى نعمل كده. لو دوست كده هطلع لي دوت، دوست كده وهكذا، نفس الحاجات دي كده. كل مرة هو بيجنريت عدد معين، فاحنا محتاجين ان لازم يكون العدد بتاعي اكبر من كده. ما ينفعش ان انا الداتا اللي بتكون بتجيلي 3 حروف بس بالشكل ده. فاحنا محتاجين السبيشال كاركتر بتاعنا او الداتا او الباسورد اللي انا هدخله مثلا ما يقلش عن 8. الراندوم اللي هيتعمل ياخد 8 حاجات من الحاجات اللي موجودة دي. طيب فاحنا دلوقتي اللي احنا عملناه ان انا بقى كل مره الباسورد بيجي لي بجيب منه اللينس، او بجيب منه راندوم لينس على حسب الكاركترز او السبيشال كاركترز بتاعتي او النمبرز بتاعتي وهكذا، وبعد كده برجع احطهم في الفاليو بتاعتي. طيب احنا محتاجين نعمل ايه؟ محتاجين ان الباسورد بتاعنا او الجنريت باسورد بتاعنا يكون بعدد اكبر شويه من اللي موجود ده، لان هو بيطبع لك من هنا واحد وبيطبع لك من هنا واحد ومن هنا واحد وهكذا. طيب فاحنا ممكن نعمل ايه؟ ممكن نيجي نعمل كده كونست، نسميه مثلا all characters، بحيث بس ان هو يزود معايا عدد الكلمات. انا ممكن اجمع فيها كل الكاركترز بتاعتي اللي انا عملتها كمتغيرات زي ده كده، والسبيشال كاركتر بلس النمبرز وهكذا. وممكن نيجي هنا نقول له انا عايز مثلا ان انا اجمع الداتا اللي موجوده دي. لو في متغير مثلا انا عايز اثبت الباسورد، الجنريت باسورد اللي هيظهر لي ده يكون مثلا 12 رقم، 13 رقم، 15 رقم. فهي باسورد انا عايز اخليه يعمل ده. ممكن نخلينا هنا كده نقول له مثلا كونست
مثلا وليكن لينس باسورد مثلا بالشكل ده، ونديله مثلا كونست كده يكون 12 بحيث ان هو يكون الرقم بتاعنا 12 ثابت. وهاجي هنا انا محتاج بقى اللي هيعمل الكلام ده لازم تكون لوب تعدي على الحاجات العناصر الموجوده دي عندي كلها عشان تبدا تعمل لي على عدد اللينس اللي موجود ده. فممكن نستخدم الوايل، انا مش محتاج غير الكونديشن، فاقول له والله الوايل بتاعتك لو اللينس باسورد بتاعك ده بقى اكبر من الباسورد دوت لينس، لو اللينس اللي موجود اللي احنا عملناه فوق ده بقى اكبر من اللينس اللي موجود فوق ده، ساعتها انا عايزك تعمل ايه؟ هتروح تجيب لي الباسورد، عايزك تكونكات عليه الاول كاركترز عشان ده بقى هيبقى عدده اكبر، وتيجي تقول لي ان الماس الاوف يعني الماس عشان يجيب لك هنا لينز يكون راندوم زي ما عملنا دوت فلور، حط جواها الماس دوت راندوم، اضربها لي في مثلا الاول كاركترز برضو او الاول كاركتر دوت ايه دوت اللينز. وفي حاله زي كده هيبدا ان هو يعمل ايه؟ خليك الباسورد بتاعك هيجنريت بقى باسورد اطول بكتير من اللي موجود، لان اللينس بتاعي بقى اكبر فعلا من اللينس اللي موجود. لان احنا هنا لما جينا جربنا كان بيطلع لي 3 من كل واحد، بيطلع واحد هنا واحد هنا واحد هنا، فدايما الكونديشن بتاعي ده يتحقق، فلما يتحقق هيدخل جوه الباسورد ده يجنريت الكلام اللي موجود ده. طيب تعالى ايه نروح نشوف كده. جيت دلوقتي عملت جنريت طلع لك ادي باسورد اهو، عملت جنريت طلع لك برده نفس الكلام باسورد اهو زي ما انت شايف بيطلع كل مره باسورد. الحروف اللي بتتبع دي كنا بنطبع اول كاركتر هنا. تيجي تقول لي طب ما احنا ممكن بلاش نعمل ده خالص، حلو، وممكن نعمل له كومنت وهنا يجنريت بالوايل على طول ونيجي نعمل كده برضو هيأدي لنفس الغرض. فاحنا ممكن نعمل الكونكاتينيشن دي مره واحده ومش محتاج خالص الكلام ده، لان دايما هنا اللينس بتاعي هيكون اقل منين؟ اقل من الباسورد دوت لينس، وعلى حسب اللينس اللي انت بتحطه هنا تقدر تجنريت الباسورد اللي انت عايزه. فاحنا ممكن نلغي خالص الفكره دي، انا مش محتاجها نهائي. وهنا طول ما اللينس بتاعي هيبدا يعمل الكلام ده كله وهيعدي على كل الداتا اللي موجوده ويجنريت زي ما انت شايف كده بالسبيشال كاركتر وبكل حاجه موجوده الباسورد بتاعنا. طيب احنا دلوقتي عايزين نعمل ايه؟ عايزين نتنقل للجزء الثاني، ان انا الراجل ده لما ادوس عليه هنا ياخد كوبي للتكست اللي موجود ده. طيب هنعمل ده ازاي؟ انا دلوقتي محتاج لما ادوس على الكوبي بوتون ده فنيجي هنا كده هنقول له هات الكوبي دوت اد ايفنت listener، لما تعمل عليه كليك بالشكل ده عايزك تعمل لي فانكشن. ايه الفانكشن دي؟ بتعمل كوبي للتكست اللي موجود. طيب احنا محتاجين نعمل ايه؟ انا محتاج اجيب نعمل كده مثلا وليكن متغير اسمه let let مثلا باسورد، او let مثلا random باسورد. طبعا ده هيبقى هنا بس، ونقول له هات لي random input دوت مين دوت الفاليو بتاعته. طيب تعالى نعمل console.log لمين للراندوم باسورد ده، على كده نسمي الله ونجرب. لو انا جيت دلوقتي عملت دوست على ده كده هيبدا ان هو يقول لك ان ده فاضي. لو عملت جنريت كده ودوست على ده كده فبدا ان هو يطبع لك مين؟ يطبع لك التكست في الكونسول. طيب ازاي ابدا اطبع الكلام دوت؟ طيب احنا محتاجين الاول ان انا افوكس على الانبوت ده بحيث ان هو يسلكت الداتا اللي موجوده جواه، عشان بس كيوزر اكسبيرينس تبقى الدنيا باينه لليوزر ان الانبوت ده اتعمل له سيلكت مثلا او الداتا اللي جواه اتعمل لها سيلكت. طيب عشان ابدا اعمل ده انا محتاج ان انا اجيب الانبوت نفسه اللي هو كان اسمه راندوم انبوت ده، واقول له دوت سيلكت بالشكل ده كده. تعالى كده نجرب. لو جيت انا عملت دلوقتي كده وجيت عملت دوست عليه عمل سيلكت على مين؟ على الانبوت اللي موجود. هي دي بس وظيفته ان هو بيعمل ايه؟ بيعمل لي سيلكت. دي ميثود اسمها سيلكت بتعمل سيلكت على الانبوت او الداتا اللي جوه الانبوت اللي موجوده دي. طيب احنا محتاجين نعمل ايه تاني بعد كده؟ انا محتاج ان انا اخد الداتا اللي موجوده دي واعمل لها كوبي زي ما احنا بنعمل لها مثلا كوبي في الداتا بتاعتنا اللي هو اسمه كليب بورد. فانا عايز اعمل ده او اجيب الكليب بورد دي. طب عشان اقدر اكسس على الكليب بورد بتاعتي على الجهاز من الجافا سكريبت بقدر اعمل ده ازاي؟ في عندي حاجه اسمها نافيجيتور. نافيجيتور دي
جوه الويندو، فاحنا عندنا ويندو دوت نافيجيتور. حلو، فانا ممكن اقول له نافيجيتور على طول بما ان هي دايركت للويندو، فانا ممكن اقول له نافيجيتور دوت، عندي حاجه اسمها كليب بورد. الكليب بورد دي في حاجه اسمها رايت تكست. رايت تكست دي ميثود بتبدا تاخد الداتا بتاعتها السترنج. طب الداتا دي فين؟ اللي هو هتبقى الراندوم انبوت دوت الفاليو، لان انا محتاج اسلكت مين الفاليو بتاعتي، فاقوم انا جاي عامل كده وبعت لها مين الراندوم باسورد دوت. وتعالى نسمي الله كده، احنا قفلنا اي كونسول دوت لوج موجود عندنا مش محتاجينه خلاص. تعال نشيل كل الكلام دوت ونجرب كده. نعمل هنا جنريت الباسورد، احنا مش عارف ده ايه. نعمل كده ريفرش، دوست على جنريت باسورد، عمل لي جنريت الباسورد بتاعي، ورحت دايس عليها هنا كده، ورحت جاي هنا كنترول او كليك يمين بيست، عمل لي بيست للباسورد بتاعي. وبرده لو انا جيت جربت كده عملت ده نفس الكلام، وجيت هنا رحت عامل كليك يمين بيست، عمل لي الجنريت باسورد بالشكل ده. ممكن نزود حاجه من عندنا كده احنا سي اس اس، ولكن بس مضمون الفكره كلها ان انا دلوقتي بقيت بجنريت اي باسورد عندي، واقدر ان انا اخده كوبي بالشكل ده كده واعرضه عندي زي ما انت شايف. طيب الحاجه التانيه ان انا عايز ان ممكن لما الراجل ده يدوس هنا يبدا يعمل لي دفايه مثلا تظهر من تحت من فوق من على اليمين ان الراجل ده عمل جنريت للباسورد، بس كايه كشكل كده يظهر لنا. طيب نعمل ده ازاي؟ احنا ممكن نيجي في الراندوم باسورد او الجنريت باسورد دي، واخده الصفحه كلها على ما اعتقد، لا جزء صغير، يبقى احنا ممكن نخليها بالنسبه للبادي، نخليه هنا كليب بورد الشكل ده، ونقول له تكست كابد مثلا. ممكن نخلي ديت مثلا H6. انا دي ما كنتش حاططها في البلان بتاعت الفيديو حقيقه، ولكن مش هتخسرنا حاجه يعني. تعال ندخل هنا في السي اس اس ونديها مثلا باك جراوند 3 كده، تلاتات كده بالشكل ده، ونخلي الكلر بتاعها يكون باللون الابيض. وتعالى كده نشوف شكلها يكون عامل ازاي. هي الكوبي تكست ديت اللي ظاهره قدامنا. تعال نديها بوزيشن ابسوليوت، بوتوم 2 ريم، ليفت مثلا 50%، ترانسفورم ترانسليت اكس سالب 50% بالشكل ده عشان يبقى ده الشكل بتاعها. ممكن نديها واتس 300 بكسل، بادنج من كل ناحية مثلا نص رم. ممكن نديها تكست الاين سنتر، في لون بيكون دارك كده شوية هنجيبه، بس نخلي هنا بوردر ريديوس الأول 0.3 رم عشان يبقى ده الشكل بتاعها. ممكن نخليه مثلا 1 رم يكون أفضل يعني، لأ نص رم كويس تبقى بالشكل ده. تعالى هنا مثلا نفتح الكالر فونت بتاعتنا ونجيب أي لون دارك، ممكن اللون ده لطيف. نخلي الكالر بتاعها بالشكل ده كده، فيبقى ده شكلها. طيب احنا عايزين نعمل ايه؟ انا عايز والله لما الراجل ده يدوس على الكوبي تكست يبدأ ان هو يتعرض له المسج دي. يبقى احنا اول حاجة ان البوتون بتاعها هيكون سالب 100% بالشكل ده، فيبقى مش موجود، نزل تحت زي ما انت شايف كده. ممكن ندي طبعا احنا بنتعامل مع البادي ولكن ده مش صح، احنا تعاملنا هيبقى مع الديف بعد كده، ولكن انا هنا مش مهتم بالديزاين، انا هديله هنا ايه اوفر لو هيدن، ان الطبيعي ان هو يكون جوه ديف تانية مش جوه دي، لان انت لما عملت البوتون طبعا بدأ يسحب الهايت بتاعك، لان انت مديله هنا مينيموم هايت 100 في اتش. طبعا انت التعامل معاك مش هيبقى مع البادي، احنا لو بنتعامل هيبقى مع الديفايه دي والتكست او الكليب بورد دي يكون جواها، يعني تقريبا انتوا فاهمين الفكره اللي انا اقصدها. طيب فانا عايز هنا كده اجيب او سيلكت الكليب بورد بتاعتي دي، فهاجي هنا في الجي اس اقول له تعالى كده هات ده هنا كده خليها كليب بورد، وهنا كليب بورد شيل منها الاي بالشكل ده. الراجل ده لما يتكست او لما يعمل نافيجيت فممكن نقول له هنا set تايم اوت
set time out هنا بتاخد function وبتاخد التايم اوت بتاعها اللي هو مثلا وليكن في ثانية. وجوه هنا محتاجين نعمل ايه؟ محتاج ان انا اقول له هتجيب اللي هي الكليب بورد بتاعتك، تدخل جوه الستايل بتاعها، تقول له مثلا دوت بوتوم، خليه مثلا 2 ريم بالشكل ده. تعالى كده نسمي الله ونجرب. لو احنا جيت عملت كده، عملت جنريت وجيت دوست على كوبي، هتلاقي بعد ثانية الراجل ده بدأ يطلع، بس طبعا طلع أسرع، طلع في وقت سريع. فاحنا عايزين نقلل الانترفال بتاعه، فممكن نيجي هنا ممكن نيجي لمين؟ للكليب بورد بتاعتي عشان دي اللي هيحصل فيها. فنقول له الترانزيشن مثلا في 1 ثانية في التغير اللي هيحصل عندك. هنعمل ريفرش، جنريت كوبي، هتلاقي في خلال 1 ثانية الراجل ده بيبدأ يطلع بالشكل ده. طبعا احنا ممكن نقلل الثواني بتاعتنا وممكن نشيل أصلا الثواني دي برضو، كده كده الانترفال بيحصل في وقت. فممكن نيجي هنا كده ونيجي تكست، هتلاقيه بدأ ان هو يظهر معاك بالشكل ده. طيب انا عايزه طبعا بعد ده بفتره برضو يبدأ يعمل ايه؟ يتشال. فاحنا ممكن نعمل set time out. طبعا لان انا مش بفتش داتا او مش بتعامل مع اي بي اي، فما عنديش مش عارف اهندل الريكوست اللي جاي لي. فدي حاجه انا بهندلها لان ده يعتبر مش ريكوست جاي لي، انا بهندل بس الشكل. فممكن نقول له ان انت تيجي هنا ترجع دوت تاني لحالته الطبيعيه، نخليه اللي هو سالب 100% زي ما احنا كنا عاملينه، ولكن هيكون في انترفال مثلا وليكن 500 ملي سكند بالشكل ده. تعالى نعمل ريفرش. لو جيت عملت كده وجيت عملت كوبي تكست، كوبي تكست المفروض ان هو يجنريت او يطلع الكوبي تكست. احنا سيت تايم اوت يعمل الكلام ده في ثانيتين، ونفس الكلام بيدخل يشغل دي في عدد ثواني. طب احنا ممكن نخلي ديت مثلا في وقت اكبر شويه، ادي جنريت كوبي تكست. ماشي، يبقى احنا كده بس محتاجين نزود ديت شويه بحيث ان هو ياخد وقته. لو انا جيت عملت كده جيت عملت جنريت، هيطلع يقعد الثانيتين وبعد كده يختفي بالشكل ده. ممكن نخليها مثلا 2.5 بحيث ان يكون في تأخير شوية. نعمل جنريت، نعمل كوبي، يقول لك ان التكست كوبيد. لو انا جيت عملت كده جيت عملت كوبي، نفس الكلام زي ما انت شايف كده ان هو بيقول لك ان التكست بتاعك ايه؟ كوبي. طبعا كل ما تدوس كل ما هيعمل ايه؟ هينفذ الفانكشناليتي بتاعته اللي انت كاتبها. طيب ده كان فيديو النهارده، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد مع تطبيقات الجافا سكريبت. متنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك وسبسكرايب لو انت اول مره تشوفني، وتدعمنا بكومنت وتقول لي رايك في الفيديو لو في اي تعليقات، بحيث ان احنا نكمل على التعديلات اللي موجوده دي، او لو في حاجات محتاجين نعدلها نبدا نعدلها. اشوفكم على خير ان شاء الله.